عملية سيدي. عندنا هاي السيد الصدر، هاي صورته بخطبة الجمعة، شوف الناس. هاي سيدي التقارير كاملة راح تطلع عليه ان شاء الله اليوم سيدي. صدر هذا سيدي اسمه مصطفى، وهذا سيدي مرتضى مؤمل سيدي، هذا اسمه مقتدى. نعم سيدي، هذا اسمه مقتدى. هاي سيدي بسيدنا علي، هاي احد الضباط لقط لنا صورة عندنا. هذا سيدي كلش مراح، وهذا سيدي هذا الشيخ. نعم سيدي، وهذا لابس عمامة سوداء، هذا ابنه سيدي. هاي سيدي ما ادري ايش قدموا شو كتابات سيدي، منو قدم لي؟ ما وهاي سيدي نفس المكان سيدنا علي. شوف العالم سيد بالالاف وراه، الاف سيدي الصلوات. هاي سيدي شوفها، شوف سيدي هنا هاي ارجوزة العهد مسوي له. عهدا اليك ابا الليوث الاربعة، سنسير خلفك كالسيوف المشرعة، فأقم بنا. رجالك لا تهاب الخيضعة، جعجع بإسرائيل كل الجعجعة، وأذق عتاد الغرب هول الرادعة، من حملة كبرى كوقع الزوبعة، فاليوم يومك ليس يوم الهاجعة. سيدنا آخر صور لك، وهاي تقارير كاملة سيدي، تقارير الضباط.